انسى كامل الملاوي اللي تعرفها واللي كليتها. اليوم راح تشوف سر واخطر ملاوي في تونس. وانت داخل لتونس ارواح نعتلك وين تقدر تاكل ساندويتش ما بنو ما بنو. تابع معايا. يا جماعة الخير، اليوم الوجهة تونس وتحديدا عين الجمالة في تبرسق. هنا وين كاين سر ملاوي الحقيقية، ماشي هذيك تاع الزربة لوح لوح، لا لا، هذه ملاوي تاع زمان تحضر على الطاجين والحطب. غير ما توصل أول حاجة تخبطك هي ريحة الحطب وهو يشعل. وقل لي في تعليق قداش عندك ما شميتش ريحة الحطب هذا. تحس روحك رجعت للماضي، والطاجين هذاك الفخار اللي يحطوه فوق الجمر هو اللي يخدم الخدمة كاملة. العجينة تشوفها سهلة، سميد وشوية فرينة وما دافئ وشوية ملح، بصح السر كامل راهو في اليدين اللي تعجن. كي تتورق وتتحل وتولي خفيفة وتتقرمش يا دلالي. وشوف معايا الحبة تاع الملاوي واش يحط لك فيها، حكاية وحدها، هريسة حارة وهروس من الدار، هذاك اللي يمد البنة للكعبة. زيد عليها الثوم والفرماج يما خوتي يلي يذوب فوقها والطن. ما نحكي لكش، شوف بعينك. والصح الصح كعبة واحدة ما تكفيكش. شوف ديك ضربات الزيت مع ديك الضحكة. كلمة على الملاوي. احلى ملاوي. هاي بسم الله.